هل عندك شك أنك أحلى وأغلى امرأة في الدنيا؟ هل عندك شك؟ وأهم يغلى من الروح يلي حبك حب خالي من الجو. يا حتة من قلبي والباقي شقلب بروحي طب وللخلقة قربان الضحكة هايا وتمرقص على غنايا دامان مقابل وجهك يلعن وبن ورايا. تملي معاك ولو حتى بعيد عني. انت نسخه المن؟ يعني انا احس بنفسي النسخة الاصلية مو المقلده، ما اشبه حد ترى، وكلهم يعرفوني. اي وحتى 40 وعلي هم اللي يشبهوني. لا والله غرور. ايه ايه. حر بالجو طاير وانت انا ادري الحلو كلش يجي بوقته وانا يفز قلبي لا لمحت. تردين ماني؟ ليمونة ليمونة. يلا ماني ماني. ماما ايش تسوين؟ شو تعالجيها؟ هي ايش بيها؟ تعالي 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 قعدي يمها. هي ايش بيها توشي؟ روح شوفيها ايش بيها. روحي يمها قعدي يمها. شنو ماني؟ دوا شنو المعن؟ بالله اقري اقري ايش مكتوب عليه؟ أدادودي دب أبوي. ايش مكتوب؟ أدادودي دب بس علاج مال هذا. إذا توشي شربت علاج مال هذا إيه؟ ما يروح. شنو ما يروح؟ هذا يدانينا بيدم. توفي توفي. شنو هاي؟ حتى يدد واحد لا دابا عند ديا. شنو هذا؟ هذا؟ ايه هذا عند. احس ويا صرت مثل الاميرة دخل قلبي. اهلا يا ماما. اهلا يا ماما.